يا أهلا ومرحبا فيكم في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو راح نتكلم فيه عن كيف تحمي نفسك خلال سفرك. في سؤال دائما سأل فيه يقول لك أنت تسافر كثير، فكيف خلال سفرك أنت تحمي نفسك وكيف تحمي أغراضك وأشيائك وكيف تتأكد إنه كل شيء بيكون سليم. فهذا الفيديو إن شاء الله راح أعطيكم بعض الأشياء اللي ممكن تفيدكم أنت يا المسافر خلال سفرك بإذن الله. فعطني لايك وانتظر إلى نهاية الفيديو، لأن في نهاية الفيديو راح أقص لكم قصة صارت معي اليوم اللي انسرقت فيه في بريطانيا في لندن بالذات. يلا نبدأ. لازم تحط في بالك انه اي مكان انت تسافر له ممكن تتعرض الى خطر، الى وعكة صحية، الى سرقة، وكلها هذه اشياء واردة في السفر، ولكن ما نخلي هذه اعذار ان احنا ما نستكشف العالم الجميل اللي حولنا ونشوف ونتعرف على ثقافات مختلفة في العالم. هذه بعض النصائح اللي انا تعلمتها بعد ما اكلت مرارا وتكرارا على راسي، ويا ليت انك كان في واحد مسكني مع يدي وقال لي اسمع، هذه المعلومات اللي انت لازم تنتبه لها قبل ما تروح او تسافر او تسوي اي شيء من هذا القبيل. هذه نبذة وخلاصة اللي تعلمته خلال رحلاتي الى 38 دولة حتى الان. رقم 1، احصل على تأمين سفر. التأمين الصحي للسفر هذا شيء متعارف فيه في دول كثيرة في الغرب، بس حنا في الدول العربية ما عندنا الفكرة هذه، وندرعم ونسافر ونروح إلى الأماكن من دون ما حنا ناخذ احتياطاتنا ومن دون ما نفكر ممكن أي واحد مننا يتعرض إلى مرض أو وعكة صحية خلال سفر. خلنا نكون واقعيين، حنا في الأول والأخير بشر، وممكن في أي لحظة ممكن واحد يمرض، تجي أي مشكلة صحية. يا أخي ممكن تأكل بأي أكل من أي مكان وممكن يجيك نزلة معوية ووقتها تتورط وما تعرف وش تسوي. تأمين السفر هذا سوف يحميك بعد الله في لا سمح الله إذا مريت بوعكة صحية أو تعب مفاجئ أو شيء أنت ما عملت له حساب. كل واحد مننا في دولته فيه مكاتب، وأي شركة من شركات التأمين الموجودة عندهم تأمين صحي حق السفر. رقم 2، اعرف الأمراض الموجودة في أي دولة تروح لها. في بعض الدول عندهم أمراض معينة وأشياء لازم تحتاط منها قبل ما تسافر لهذه الدولة. طيب السؤال اللي يطرح نفسه، كيف أنا أعرف هذا الدولة اللي أنا راح أروح لها وش الأمراض المنتشرة عندهم وش التطعيمات والأدوية اللازمة اللي أخذها؟ وهذا سؤال كثير يجيني في الرسائل الخاصة وفي الإنستغرام، يرسلون لي يقولون لي يا أخي وش التطعيمات اللي حنا نحتاجها إذا مثلا رحنا إلى دولة أفريقية مثلا. على طاري الإنستغرام، هنا بحط الإنستغرام حقي، ادخلوا سووا لي فولو، لأن الانستغرام حقي مو قاعد يتحرك نهائيا. في بعض الدول تجبرك انك انت تاخذ تطعيمات صحيه قبل ما تدخل الى هذه الدوله، وفي بعض الدول ما همهم، انت على مسؤوليتك تجي، واذا مرضت ولا شيء الله يعينك. فالسؤال الذي يطرح نفسه، كيف انا اعرف وش الاشياء اللي انا احتاجها وش التطعيمات اللي انا احتاجها قبل ما اسافر الى الدوله اللي انا ناوي اسافر لها؟ ففي عندك طريقتين. الطريقة الأولى، إذا مثلا أنا أتكلم عن إحنا في السعودية، تتصل على وزارة الصحة وتسألهم على الرقم 937، والشباب في وزارة الصحة ما يقصرون يعطونك كل المعلومات اللازمة قبل ما تسافر إلى دولة من الدول. والطريقة الثانية اللي موجودة في كل الدول اللي هي عيادات السفر. عيادات السفر هي عبارة عن عيادات مخصصة للناس اللي يبغون يسافرون، والتطعيمات اللازمة والنصائح اللي ممكن يعطونها قبل ما تسافر إلى هذه الدولة. تحت في الديسكريبشن بوكس راح أخلي موقعين لعيادات السفر في الرياض. أنا ما أعرف عيادات سفر في مدن ثانية لأني أنا من الرياض. فعندك موقعين في الرياض عيادات السفر، واحدة في الشمال وواحدة في الجنوب، راح أحطها لكم في الديسكريبشن بوكس. ممكن تمرهم يعطونك التطعيمات اللازمة والأدوية اللازمة لحمايتك، وكل هذا مجانا. الطريقة الثانية، لو كنت مثلا في دولة ما كنت في بلدك وكنت في دولة ثانية، كيف تعرف والله الدولة اللي أنا راح أروح لها من الدولة الثانية وش الأشياء اللي نحتاجها؟ والطريقة سهلة وميسرة. تدخل على موقع اسمه CDC، ادخل في جوجل واكتب CDC Travel وراح يوديك إلى موقع CDC، وهذا الموقع دخل فيها الدولة اللي أنت ناوي تروح لها ويعطيك جميع التطعيمات والاحتياطات اللازمة اللي المفروض تأخذها قبل ما تسافر إلى دولة معينة. ففي بعض الدول زي أوغندا مثلا ما يدخلونك من المطار إلا إذا كان عندك أنت شهادة الحمى الصفراء. وفي بعض الدول خاصة الدول الأفريقية والدول جنوب أمريكا اللاتينية، إذا بغيت تسافر فيها لازم تأخذ حبوب الوقاية من الملاريا. النقطة رقم 3 اللي راح نتكلم فيها، اللي هي إذا كنت ناوي تسافر إلى دولة الأمن فيها مش ولا بد، أو إنك أنت ما أنت متأكد كيف الأمن هناك. دايم كل الدول في العالم إذا رحت إلى أماكن سياحية تكون بالعادة
فيها شرطة وفيها حماية وما عليك خوف. الأماكن المشبوهة والأزقة والحواري هذه اللي مهي بحقة السياحة ابعد عنها في جميع الدول اللي تروح لها أنت. في بعضكم ممكن يتذكر في رحلتي إلى كولومبيا تفلسفت شوي وبغيت أتعرض إلى السرقة، وقصتها راح أحط لكم فوق اللينك تقدر تتابع الفيديو وتعرف القصة اللي بغيت أنسرق في كولومبيا. رقم 4 استخدام السيفتي بوكس في الفنادق. إذا أنت كنت رايح إلى فندق وهم حاطين سيفتي بوكس في الفندق هذا، تراهم حاطينه لسبب معين، مو بحاطينه كذا عبث. استخدم السيفتي بوكس، حط فيه الجواز حقك، حط فيها فلوسك، حط فيها بطاقاتك، الأشياء اللي ما تحتاجها ذاك اليوم حطها في السيفتي بوكس وحط الكلمة السرية وخلاص. وإذا ما كان عندك سيفتي بوكس في الفندق حقك حطه في الريسبشن الأشياء حقتك، واعرف وش حطيت عشان إذا جيت تاخذ مرة ثانية أغراضك مرة ثانية تكون عارف أنت وش حطيت عند الريسبشن. في رحلة من الرحلات أنا وأخوي سعد رحنا إلى جورجيا، وفي جورجيا للأسف حطينا الفلوس غباوة مننا، حطينا فلوس في الشنطة حقتنا وما حطيناها في السيفتي بوكس. بعد مرور كم يوم اكتشفنا ان الفلوس حقتنا راحت. طبعا انت حطها في شنطة، يجون الناس حق التنظيف يدخلون في الغرفة حقتك لما ما تكون موجود. وين راحت الفلوس الى يومك هذا ما ندري، بس راحت تقريبا قرابة 2000 ريال اختفت فجأة من دون ما ندري. وكل هذا الغلط غلطنا حنا لان حنا ما حطيناها الفلوس في السيفتي بوكس. رقم 5 إذا في رحلة إلى مكان مشبوه أو مكان بعيد أو مكان صعب الوصول إليه، الأفضل إنك تأخذ شركة سياحية. ففي رحلتي إلى إثيوبيا لما رحت إلى القبائل الإثيوبية أخذت شركة معتمدة هي اللي ودتني وجابتني، لأن صعب جدا إنك أنت تروح تدرعم لحالك إلى أماكن أنت ما أنت بعارف عنها شيء، ما أنت بعارف الأمن والأمان فيها، أماكن بعيدة عن العاصمة. دائما الأماكن المشبوهة حاول إنك أنت تأخذ رحلة من مكان معتمد علشان ما تتورط، وهم يهيئون لك كل شيء ويعرفون الأشياء اللي لازم تحتاجها ويسهلون عليك الوصول إلى هذه الأماكن. يوفر لك يا أخي وقت ويوفر لك مجهود، والواحد صراحة يشتري راحته في هذه الأشياء. وكيف تعرف الرحلات المعتمدة والرحلات المضمونة؟ يا عن طريق شركات مكاتب تكون موجودة في هذه الدول، أو عن طريق أنا أستخدم موقعين اللي هو موقع تريب ادفايزر وموقع فييتر علشان أختار الرحلات والشركات اللي توديني تمشيني وتجيبني في الدول اللي أنا ناوي أروح لها. رقم 6 خذ معاك الأدوية والأشياء اللي ممكن تحتاجها في السفر حقك. مثلا تاخذ معاك بنادول، أدوية للاستفراغ، أدوية لآلام البطن. هالأشياء هذه الخفيفة دائما تخليها معك في الشنطة، وهالنصيحة هذه أنا دائما ما أسويها للأسف الشديد، ولما أروح هناك أتورط إذا جاني صداع ولا إذا جاني وعكة صحية ولا شيء. أنت ما تدري ممكن أن تحتاج إلى أي من هالأدوية هذه في أي وقت في أي زمن. خذ معك طارد البعوض إذا كنت رايح إلى دولة فيها بعوض، وهكذا. وطبعا إذا رحت إلى دولة فيها السفارة حقتك لابد إنك أنت تروح تسجل الجواز حقك علشان السفارة يدرون والله أنت يا المواطن جاي إلى هذا البلد. وهالشيء هذا بيفيدكم لا سمح الله إذا صار في أي مشكلة ولا شيء من هالقبيل. زي مثلا خلال فترة كوفيد يوم الرحلات انقطعت ولا شيء، لما كنت مسجل جوازي في السفارة، إذا كنت رايح إلى دولة معينة وكان فيها سفارة حقت البلد حقك، حاول تسجل جوازك لأن هذا راح يفيدك كثير في حال لا سمح الله صار في مشكلة ولا مصيبة في هذا البلد. وهنا نجي إلى القصة. زي ما وعدتكم في بداية الفيديو راح أقص لكم قصة اليوم اللي انسرقت فيه في بريطانيا. كلنا نسمع ونقول والله بريطانيا، بس أي دولة في العالم إذا رحت إلى أماكن مشبوهة ترى ممكن يصير لك شيء في أي مكان في أي زمن. كان الوقت المغرب، وكان حول الساعة 6 تقريبا المغرب، وأنا كنت ماشي على شارع اسمه أوكسفورد ستريت، واحد من الشوارع المشهورة جدا في لندن. فندقي كان على الشارع الثاني الموازي لأوكسفورد ستريت، فأنا بدل ما أروح وآخذ لفة من قدام وألف وأروح على الشارع الموازي تفلسفت ولقيت كذا الزقاق. قلت أنا راح أعبر من الشارع أوكسفورد إلى الشارع الموازي عشان أروح للفندق عن طريق هذا الزقاق. أنا طلعت في الزقاق هذا ما في شيء، ما في أحد، فاضي وكله زبايل وأشياء زي كذا. قلت وش بيصير؟ النهار وش بيصير؟ ما هو صاير شيء. وأمشي الشارع هذاك ما كان في أحد، بس فجأة حسيت بوخزة في ظهري وأسمع واحد يقول لي هي يو، وألتفت ألقاه ماسك سكين وراسي على بطنه من كثر ما هو طويل وعريض. طبعا أنا إنسان طويل من بقصير، فتخيل أنا لما ألتفت راسي يكون على بطنه. الرجال كان طويل
وضخم، وكان يتكلم معاي بلكنة توقع انها لكنة روسية او شيء من هالقبيل، ما ادري، لكنة مكسرة للغة الانجليزية، وقاعد يقول لي اسمع اعطي الفلوس حقتك بسرعة وامشي. سبحان الله ذاك الوقت انا ما خفت، ما جاني خوف. انا متوقع انا لو امر بهذا الموقف الان لما قاعد افكر اكيد راح اخاف، بس في هذاك الوقت ما خفت. ما ادري ليش ما خفت، ما ادري، يمكن من الصدمة ما استوعبت اني المفروض اخاف. اول ما طلعت البوك سحب من البوك، طلع الفلوس منها، طلع البطاقة الكريدت كارد حقي، اوكي، ورمى البطاقة علي، اوكي، وقال لي امشي جو. جيت نزلت ابغى اخذ الوالت حقي، قال لا مش. جيت شلته بسرعة ومشيت على السريع. انا طبعا كملت مشي كأنه ما صار شيء. الحمد لله الكاش اللي كان معي ما كان كاش كثير اصلا. وهذه النقطة الثانية لازم تنتبه لها، انك انت لا تاخذ معك كاش كثير مرة واحدة خلال طلعاتك. وصلت الفندق، دقيت على السفارة، قلت لهم ترى كذا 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 صار. قالوا لي روح المركز الشرطة وبلغ. كان المبلغ بسيط، فقلت خلاص مو بلازم اني اروح، خلاص ما راح ابلغ. دقيت على البنك في السعودية وكنسلت بطاقة الفيزا حقتي. الحمد لله ما مداه يصرف شيء من بطاقة الفيزا حقتي. شكله كان حرامي غير محترف، المفروض ياخذ الفيزا ويروح يصرف على طول قبل ما اكنسلها انا. وبعدها تعلمت درس اني انا ما اخذ مبلغ معي كبير، اخذ المبلغ اللي انا احتاجه. الكريدت كارد بالعاده اذا في كلمه سر كويس، اذا ما كان في كلمه سر قبل ما تسافر حط كلمه سر على الكريدت كارد حقك. لا تخلي بطاقتك الائتمانيه تنصرف من دون كلمه سر. وهذا خطأ ثاني أنا سويته، بس الحمد لله إني أنا أمداني أكنسل البطاقة حقتي قبل ما يسحب اللص الفلوس والمبالغ من بطاقتي الائتمانية. وهذا كان فيديو بسيط ومبسط عن بعض المعلومات اللي لازم تاخذها واحتياطاتك اللي لازم تاخذها إذا جيت تسافر إلى دولة من الدول. إذا في أي تعليقات أو نصائح، لا راح أحط تعليق في أعلى التعليقات واكتبوا تحتها النصائح اللي أنتم ترونها مناسبة للناس الثانيين اللي يتابعون الفيديو هذا. نصيحتك راح تفيدني وراح تفيد ناس كثير يتابعون الفيديو هذا. فعطني لايك إذا أنت حسيت أنك أنت استفدت في الفيديو هذا، وإذا كنت متابعني لأول مرة اشترك في القناة وتابع فيديوهات السفر حقاتي، وإن شاء الله مع بعض راح نسافر إلى أكبر عدد من الدول الممكنة في العالم. ونشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.